تجيني باكر اعطيك الغاز. انت واقف. ما مسموح. ايه لمينا العالم البارحة لو ما لميناه. أيوة. ترى العالم حكى شكلين. ترى العالم حكى وجيه. اكو العالم حكى وجيه. جميع واحد مشتكي عليه ما مطي. اكو ناس لحد الان ما مطي. اك جميع هسه الشباب واقفين من دافع على 20. زين ايش قد دافع كم من بيض؟ تعال من هنا شوي. محمد طيني فلوس. طيني فلوس يلا. طيب بس اقول لك الله يساعدك. مو على الفلوس، الله يساعدك. بس عوف غير موضوع. قول شو تريد؟ على هاي المولده، يعني هاي يعني بس انا الوحيد انا اروح للدار، انت شفتني بذاك اليوم على المحاوله. المحاوله ايش فيها؟ هاي الطق يوم ثلاثة طقت، جابوا لك جوزات ابو ال 400. ايش فيها؟ طق ابو ال 400 ابو 600 ابو 600 هم اشترينا. شو تريد؟ يعني هي سهل المحاوله، يعني شلون غضب على العالم صار. انا اعالجك اياها. رحمه على والدك. انا اعالجك. هسه انا مقصر بالكهرباء؟ لا حشاك، لا ما مقصر، بس اقول لك هي هاي المولده هي اساس الاذية. بس وقت. أي. مسافة وقت. أي. يشهد الله ترتاحون. أي. اكمل الكهرباء وابدا ببنى سولف ابو ساره. بالله حتى كامل ندري بيك. ابني احتقله. ندري بيك. فاحنا اليوم نريد بس عونتكم ويانا، لا اكثر ولا اقل. الو ابو ساره، هذا الزلمة عمي، من جابك على اكو بالخمسة ارجع البيت. من جابك على الصفحة؟ والله انا اجاوبك. اي شغل. وش قد اتعارك وياك؟ اي هواي. ها؟ هواي. خب انت عدو بالفيس. لا. كل ساعة تقول لي شنو؟ انت شنو باتمان قلت لاني؟ هذا الزلمة. لا حتى اسمه ما اعرفه. لكن خوش ود حريص على منطقته، يقول مو ب 12 هسه افتهم، بعد ما حد يقدر يقول ب 12 لان قاعد يسمع معاناتهم، لان الظلم مو حلو. لا انا هذا قصدي. انا الرجل ما مشترك والله. جيتك على البارد، قلت لك البارد شوف بس اسمع، قلت لك على البارد تعال شوف البارد من هنا قطعه من هنا قطعه يوم يومين ويطيح. لا ما بدك. ما بدك. انا اليوم ما بدك اياه. ها شوف انا اليوم ما بدك اياه. صح لو لا؟ انا اليوم ما بدك اياه. شلونك يمه؟ هلا بيك يابا. شنو اخبارك؟ الله يسلمك عيني. الله يبيك يابا. ليش البير يمكم؟ 25. 25,000؟ اي والله. الذهبي 25 والله. هاي صار ايش قد؟ هاي هذا هسه خابرناه قال 25. هنا أنا عضو مجلس محافظة ان شاء الله. ان شاء الله حياك الله. يمنا ب 25. وين؟ اول فرع بالتجاري. يلا نتوكل بالله وياك. ما خاف يسوي. لا ما كل شيء يسوي لك. والعباس. اصعد وياك. اصعد وياكم. على مودكم يعني. اجي اصعد وياكم؟ اي اصعد. يلا. شكو ماكو؟ خير من الله. شلونها السيديه بالكهرباء؟ والله مو شيء. لا يا ربك ليش؟ والله مو شيء. من الصبح عندنا ما كهرباء. ها والله سطافي كهرباء، بابي مولده مطفي، واحنا مولده ما عندنا لا كهرباء ولا مولده. زين. هنا المولدات شنو سعرها؟ شلون سعرها؟ ما اعرف. يعني ايش قد دفعوا انتم؟ مو احنا بالمحل، احنا عمال نشتغل. ها انتم عمال تشتغلون. اي السلام علينا. انت ايش قد تدفع بالبيت؟ احنا بحي العامل. ها بحي العامل، ليش بحي العامل؟ 18 والله. 18؟ اي والله. ليش 18؟ ما اعرف، ذهب عود.